من هداية هذا القرآن على أن هذا القرآن يزيدك نورا وبرهانا وقوة حجة. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وقال قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. فتأمل كم في هذه الآية من هداية القرآن. نور وكتاب، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه، أي من اتبع رضوان الله عز وجل امتثل لهذا القرآن، سبل السلام أي طرق الخير، ويخرجهم من الظلمات إلى النور. 7 فوائد في هذه الآية من فوائد القرآن لمن قرأه وتدبره وعمل به، وغيرها مما لا يعلمه إلا الله من الفوائد المتضمنة فيها وغيرها. الشاهد من ذلك هذا القرآن من فوائده ومن هدايته أنك تحيا به، تصير عندك روح إيمانية. قال الله عز وجل وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. روح، فالذي ما يحيا بالقرآن حياة ميتة. قال الله عز وجل أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وهكذا بصيرة هذا القرآن تستبصر به، فإن من لم يستبصر بهداية الله عز وجل يصير أعمى. قال الله عز وجل في كتابه الكريم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وهكذا هذا القرآن يشفع لك من هدايته أنه يشفع فيك وتقوى به حجتك يوم القيامة. قرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. هكذا في مسلم عن أبي أمامة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال عليه الصلاة والسلام يؤتى بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به تعظمه البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبها فهو حجيج. نعم حجة لك يوم القيامة وحجة عليك إن أنت لم تعمل به، فقد ثبت في الصحيح والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو موبقها.